طلع بقى السيارات يلا. استنى سارة محمد جاري جاي. هي كلها عكس ما توصل لدي ساعة ما انا كلمت الكهرباء على الجد حصلت المشكلة لما وقفت الكهرباء بجد بتتكلم عادي صح؟ بس بتدينا عكس ندير لما على عايز واحد بتاع مش باين ديزل باين ناقص بس لسه بقى تعالي نقول لك حاجة لسه لا العجينة بس لا يعني في شوية حاجات مش كده ايه مش والله زي بتاخد لا خلص بص عشان ما توقعش خليك واقف بتقول ايه؟ ما زي ما تربي فيهم لا يعني شوية بس مش زي الاول كتير يعني شوية يعني يتعبوني بس بقول لك يا عم مالك عايزين نشغل الأوتوماتيك بتاعها ندوس على البونتا يشد لنا مع البونتا ما هو ده مش شغال شوفون يا مان انتوا بتشغلوا بايدك وبس بايدينا ندوس تعال اطلع انت بدين عشان حاجه في الحته دي تعال انت وين قاعد وقت معاك؟ ايه؟ قاعد وين دلوقتي؟ مكاني برضه نفسي قبل مثلا تنجوز وانت رحت فين يا اخي بتوصل لي ده؟ تعال
اه خليك بس معايا شويه، استنى شويه يا عمال. ايه ماشي. استنى بركز بس. دي كهرباء خطر، الله يبارك لك يا تفاز. ايوه. يلا سلام. بس كده العجانه ما فيش اي حاجه كده، هشغل عادي. شغل عادي. طب لا من دي. طب شغل كده كويس. تمام كده. كده تمام. تمام كده. وانتوا فاصلين ده؟ انا دي بقى لازم تدوس عليها عشان بتسأل. لا يبقى لازم ده عايزه يوم تاني بقى اطلع اعمل لكم البتاع لما يطلع فوق. دي شغله تانيه. هو ايه قال لي على العكس، بس انت كده جرب كده شوفها ظبطت ولا لا. تمام كده خلاص. انا جيت عشان العكس بس دي مش شغاله معاك. ايه دي؟ لا من الاول ولا؟ لا ده كان شغال. طب سيب لي بقى دي. بس هعمله لك ده فصل. جرب كده كويس. تمام كده خلاص. انا بقى المره الجايه بقى اجيب لكم هي الاوتوماتيك دي. تمام. هشوف الاوتوماتيك ده. هو انا جاي عشان ما عنديش وقت، الوقت عندي في شغل كتير. انا جيت بس عشان انتوا بتتعاملوا معايا من زمان وكده. لكن والله عندي شغل كتير مش فاضي. طفي دلوقتي يا سيمان طفي.